فارقاني وقال هل عليه تربى واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنان في ظلمة القبر لا هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني وهلني صورة في العين إذ نظرت من هول مضلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هلني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجدت في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يلاخصني فامن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهن تقاسم الأهل مالي بعد ما انصرفوا وسار وزري على دهري فأثقلني واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي وحكمته في الأموال واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي وحكمته في الأموال والسكن والسيارات ولدي عبدا ليخدمها وسار مالي لهم حلا بلا ثمان فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحمد والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يا زارع الخير تحسد بعده ثمارا يا زارع الشر موقوف على الوهن يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وصف البرق في شام وفي يمن والحمد لله ممسينا ومصبحين بالخير والعفو والإحسان والمنان